ليليا. يا نخدم في العالمية يا نربي الغنم والبقر. شكون هذا؟ نقول لكم بعد déjà واش رايك ولا devinez شكون قالها. بصح ماشي direct العالميه، قارع والغنم والبقر صابها مليحه، واش بيه؟ قول له. محمد رغيس هو اللي دار هاد التصريح. يا قول له الغنم والبقر ما دير لي معاك نسرح. انت واش رايك في هاد التصريح؟ والله خدم في العالميه، انا رغيس واش راح نقول لك؟ واش راح نقولوا؟ خدم في العالمية رغيس. مليح. والله رغيس الشكل اللي والناس اللي تشكروا، زعما انا ما jamais تعاملت معاه، يقول لك انسان هايل وعنده حضور، بصح ما شفناه خرج حتى حاجة في التمثيل. في التمثيل justement. بالك في يما deux بالك ينفجر. بالك. نشوفوا. بالك.